السلام عليكم، أزول فلاون، معكم toujours LE Voyage. اليوم ان شاء الله نحكي لكم على الفيزا تاع l'Ukraine. بزاف demandاوها لي، كتبوا لي، alors كاين les vidéos. انا l'Ukraine ما نكذبش عليكم ما حبيتش ندير عليها، خاطر ماهوش يعني حاجه، يعني انا اولتها déjà نحكي عليها. هذه فيزا تاع l'Ukraine غير نساوها، يعني ماش كاع حل، ni في l'étude ni في ال tourisme هم يحزنون. الناس زعما راهي تروح باش تقولي ندخل l'Europe و باش انا يحلموا واحد الصوالح. انا je déconseille، mais نوري لكم la méthode كيفاش ديروها. حاجة toujours انا نتبع l'officiel، واش كاين في ال VFS، واش كاين في ال consulat تاعهم. حاجة واحدة اخرى انا خاطيني، نحكي لكم la méthode هكذا. خاوتي نبداو يا خويا، نروحوا هنايا لجوجل، كتبوا visa Ukraine Algérie. خويا toujours انا نوريكم la méthode هكذا باش تشوفوا واش كاين واش ما كاش. هكذا تما تولي انت تحوس وتفهم واش كاين واش ما كاش. ما تبعليش الفيسبوك راهم يهضروا يقولوا الحشوه سرقه، ندير لك هذه ندير لك هذه. à chaque fois نقول لكم اودي la méthode تبعوا site officiel. La première des choses نشوفوا l'actualité واش كاين. L'actualité راهي هنايا من افريل 2021، c'est-à-dire راهي شوية قديمه. نديرو هنايا continuer la lecture. قالك à partir de، قلنا اللي ماهوش à l'aise في ال français يدير العربيه، كاين غير English و français، تما تبعوا ال français خير. À partir de 8 افريل 2020 les rendez-vous ne sont pas requis. تما les rendez-vous هاي déjà معلومه، les rendez-vous في ال VFS ما تحكمش rendez-vous، تروح direct تحت. هذه اولتها تاع الاولويات هذه، c'est-à-dire ما كاش rendez-vous في الفيزا تاع l'Ukraine في ال VFS. يا خويا الحق حط ال dossier وسالت على النبي الحبيب. هذه الاولى. Demander un visa، نعاود نولي l'accueil، ديرو recul هكذا، demander الفيزا تاعك. شوف les étapes à suivre. قالك هنايا identifier le type de visa. حنا نكليكيو هنايا باش نفتحو le type de visa تاعنا. هاوليك هنا نخيرو، درنا tourisme سياحة، دوك يعطينا واش كاين. هام كتبوا لي free type de visa هنايا C court séjour راه 10800، تسمى غير قول 1100، 1,088,000. Visa D études et cetera كيف كيف 1,088,000. C'est bon. Les documents، ال dossier à fournir وشنو هو؟ انا دوك نحكو على touristique. كاين formulaire اللي راح تعمروه هنايا toujours en ligne، ال ministère تاعهم Foreign Affairs. هنايا راح يطلع. Toujours نحكي لكم، انا هضرت لكم، c'est-à-dire فيزا تاع l'Ukraine راه داير في بالو زعما يحرق ويجعل. انا je déconseille، ما نديرها ما نخدمها، هاني قلتها لكم من دوكا، خاطر بزاف دوكا يعيطوا لي كيفاش كدا. راني مانيش نخدم فيها نقطه. وريت لكم، راني نوري لكم la méthode. هاوليك citizenship هذه نديرو Algeria، People Democratic of Algeria. Purpose of the visit ماشي ترانزيت، ماهيش business، ماهيش. حنا هنايا دير ما عرفتش نوري لكم كيفاش نعمروه. هنا نديرو tourisme. Submit document in following country Republic of Algeria. Submit document in following place Ukraine in Democratic Republic of Algeria Visa Application Center Alger في ال VFS، وتبدا t'enregistrer خاطر ما عندناش ال compte هنايا. تعمر كدا يخرج لك ال formulaire. ال formulaire رانا فريناها. واش يدومونديو ثاني؟ La photo، passeport، شغل ال dossier ولا شفيتو كيما شنقيت وراك كاع كيف كيف كي حكمتهم دوكا ال VFS. كاع هضرت كما عليه راهم شغل بزاف خطرات في اليوتيوب. كتولي la chaîne تاعنا تشوفوا ال dossier de visa Schengen ولا اسبانيا ولا فرنسا ولا المان، c'est le même dossier هكذا. C'est-à-dire باش ما نطولش عليكم، ها راح نقراه لكم هنايا. Passeport les copies، ال passeport اللي عنده les visas les copies تاعهم، assurance de voyage valide، historique bancaire 3 derniers mois، les personnes prises en charge اللي راه fiancé مليه ولا تبعث له la prise en charge، réservation d'hôtel confirmée، voucher touristique plus billet، confirmation de billet but final تما dernière، خاطر ما كاش في vol direct Alger Ukraine، تما تروح direct اسمها avec une escale، mais toujours la finale تاعك، c'est-à-dire la destination finale تاعك هي l'Ukraine. Fonctionnaire ولا salarié, attestation travail, fiche de paie, l'affiliation la CNAS. Commerçant, registre commerce, la traduction تاعو, CASNOS و C20 وزادوا لها هما هنايا avec l'extrait de rôle. راه يسالوا له, راح يتكشف هنايا في l'extrait de rôle. Profession libérale, décision d'installation, كيما طبيب, كيما les avocats, كيما كذا. هذا هو ال dossier تاعهم, génération déclaration annuelle. الفلاح, attestation exploitation agricole, كاتاك هضرت عليها بزاف ال dossier هذا. Retraité, attestation perception de retraite وراه يدخل la retraite تاعو. Étudiant, certificat de scolarité, carte étudiant, justificatif على les parents تاعو, c'est-à-dire ولا باباه salarié, attestation travail ولا CNAS تاع باباه, les fiches de paie, ولا commerçant, registre commerce, et cetera, et cetera. هذا واش كاين le dossier يا اخوان, visa Ukraine هكذا. واللي راه حاب يديرها études, انا كيف كيف je déconseille ثاني, à part اللي بالك شاف روحو القراية هذه مليحة في l'Ukraine, عنده un objectif, يتفضل يروح. Mais هذه تاع باش نعقب وكذا من هيه, انا je déconseille, اللهم اشهد. فيزا خيرو هنايا visa long séjour حاليك culturel, éducatif, et cetera. كيف كيف نقراو الفيزا, les frais de visa, c'est كيف كيف. Les documents هاوليك تعمر, قلنا le formulaire تاعك هنا, au lieu هنايا دير touristique, هنا دير études. هاوليك éducation, non, هذه هي foreign, immigration, diplomatique, religion, employment, study. هاي ليك study, هنايا تروح تقرا وتكري un compte تاعك وتعمر, يعني حاجة سهله. Photo, passeport, les copies على واش عندك, assurance, historique bancaire. هاي ليك lettre d'invitation, c'est-à-dire هذيك تنفيتيك lettre d'invitation, خاطر كاين les gens راهم ثما يخدموا على شهرهم ولا باليش انايا, يقول لك نجيب لك l'invitation من l'université, 200 300 اورو, فيها ال code-barres وال chiffre هذاك et cetera. لازم تكون réelle باش تحطها هنايا. و dès que تحطها études نتايا ما راكش تخدم, c'est-à-dire راح تحط certificat de scolarité تاعك و la carte étudiant وتحط les garants تاعك. ال garant تاعك قلنا ولا باباك fonctionnaire ولا salarié, attestation travail تاعو, les fiches de paie, et cetera, ولا commerçant, registre commerce, l'affiliation la CASNOS و C20 لازم يوري l'extrait de rôle تاعو وال chiffre d'affaires لازم يكون وال compte bancaire original تاع 3 derniers mois. وهذا واش كاين. هاي ليك profession libérale, étudiant, قلنا certificat scolarité, وها ليك justificatif. هذا هو les ولا prise en charge par les parents, ما يسنيوك la prise en charge طيح تحت. هذا واش كاين. انا حضرت لكم على فيزا تاع l'Ukraine. خلاصه تاع القول, دوكا في الفيديو هذا هضرت لكم على الفيزا تاع l'Ukraine اللي انايا je déconseille. ماهوش زعما un pays اللي تروحوا ليه وتلقاو رواحتيكم et cetera, à part اللي داروها زعما يقول انا الطريق نهبط l'Europe ونجعل وندير ونطير. انا je déconseille, انا مانيش نخدم الشيء هذا. انا وريت لكم la méthode كيفاش راهم يديروا حاجة قانونية هكذا. اللي ما راحش ننصحكم, ماهوش un pays اللي فهمتني, à part بالك راح دير واحد ال mariage ما باليش انايا او يعجبوه شوية les blondes ثما, هذيك حاجة واحدة اخرى. المهم هضرنا على touristique كيما هضرت le dossier تاع عليها, c'est-à-dire le rendez-vous في VFS, sans rendez-vous تلحق تحط. لازم كان dossier, واش من ال dossier هضرنا عليه هنايا في الشنغال في et cetera كاع كيف كيف. Études كي études ثاني هضرت عليكم عليها وشنو هي وشنو لازم لك. Invitation من l'université, تنسكري في l'université ولا كاين les gens اللي راهم تما ينسكريو لكم, تبعث له relevé de compte تاع ال bac l'original, relevé de notes, et cetera. واش دير هنايا و l'authentification تاعو et cetera. يبعث l'invitation هذيك يعني من 200 حتى 300 اورو, فيها ال code-barres لازم يكون réglo. تروح تحط بها هنايا, لازم لك un garant, et cetera, et cetera. هذه هي الفيزا تاع l'Ukraine. كيما نقولوا pour les Algériens اللي حاب يطومونديها, انا اللي راح كيما نقولوا ما راحش ننصحكم عليها, خاطر فيزا تاع l'Ukraine هذه كاينين صاي ديرها فيها الطريق ولا انا je déconseille, ما راحش ندخل انا في الصوالح هذا هكذا خاوتي. ماذا بكم تدخلوا la chaîne تاعنا وديروا لنا j'aime وتبارطاجيو هكذا, وكاش ما خصينا حاجة ولا ديرنا commentaire. واللي كاينين بزاف les commentaires اللي ما ريبونديت لهم, soit ما question ما كاش كاع منها, ما سمحوا لي انا الهضرة هذه, soit كشغل حاجة ما جربتهاش, ما نقدرش نهضر لكم على حاجة اللي ما جربتهاش. C'est-à-dire le but كي ديروا اسمو كي دير un commentaire, انا j'attends شغل les gens اللي داروها ولا يعرفوا خير منا ولا حتى ريبوندي له لخوه قال ودي لا لا هذه ماشي هذه ولا partager ولا هكذا باش نتعلموا كاع هكذا خاوتي. و كاش ما كاين كتبوا لنا. هذا كان ايا السلام عليكم.